سلام تعنا هبلي كم يتنحكم خبركم تملكتنا نزعلت زي زحارنا يوم حاطرت زيناتاتنا وخم كنبلينا مسانا صنحو من محدار وردا نقصقن 189 سدرا سماعاتاتن حربنياتاتن منبرن أقلقلوت حرشان زوع المريت بعطا أكفافيلو حلف بيت صحفة أمان محدارا مريت وردا نقصقا أيت هافتو أبرها نسدرا سواتن حربنياتاتن بمسارة دنبن ممرحن جيزيو من محدار تقراي نحد حدوم 140 كارين مسرح منبر زوع المريت أب كتما ود سمرو خمسة تعدل قليت اتمم محدار أب قالوت عشل كتماتاتون 115 سدرا سوات نمتشان أقلقلوت حرشان زوع المريت بعد خمسة كفافلن اتتكبار تأنا خيرو خمس أطل اتم حلاف حبيرهم وانا محدار وردا نقصقا ايتم عز حاقازي بوغنهم تجمير زلو عدلا مريت كم بقسنبر نزتخفل كبر مسواتنت زخحس كم تيكونن بغطالنت نزيادات ربحنتهم كسرحلو يوميلهم تتكمت تعدل زخونو سدرا سوات اتستجمر سناي تكبار تأنا خيرو كأطل كم زلوون نزقبقو بأقبابو معدالو من رقاقات وسانو مخانو حبيرهم كم تصاب قدات كوميونيكيشن وردا نقصقا كبيد صقم النوابرو تاويرو كيد ممهار مستمهار عوت نخخون زصعر زلو ممهر موسى يقبو إلهم ممهران وردا بزت أبومبر محبر ممهران وردا بزت ممهر هايلاي قبر سلاسي ممهر نبعلو خمشم عنا مخخة دخنتن دحرتن زواقع عدن ولدون زهانز بعال كبر مويا مخانو دحر مقلات كل صقمات تاويرو مصا بهاجه تግራይ ጋህደ ንክኸውን እጃሙ የበርክት ከምዘሎ ይብርሁ ናይ ዝኾነ ሙያ አንድ ሕቆ ዝኾነ መምህር ኣብ ኩሎም ሙያታት ይሞ ፍናን ክስሙዕ ይግባእ ዝበሉ ድማ ሓላፊ ዘፈር ማሕበራዊ ልምዓት ወረዳ ብዘት መምህር ሄኖክ ገብረ ኢየሱስ እዮም መምህር ኩሎም ጸገማት በዲሁ ከይዲ መምሃር ምስተምሃር ዕውት ንክኸውን ዝሰርሖ ዘሎ ስራሕቲ ብምንኣድ እዚ ማሕበር ኣብ መሰል ጥቕምን መምሃራን ጠጠው ዝበለ ማሕበር ክኸውን يقبأ إلهم أفت مدرخ كاب استفلاليا أبيات تمرتي زحشفت أطمان زلوا ممهران بمويا ممهرنة الناقل قلت أنيحهم بتروتان زتسنابت ممهران شلماتن أفلت أو جنزبن كمستوهابر كبهزب وردا بالزت تبصيبو أوردا سحرتين 150 وجنات نيات الحجز تبركيتو أبيت صحفت زفر قطبا وردا سحرتي أتحابار كيد سراح لمعت حفتن سسا أيت تخلاي قبرتن سائي نايم الربحات أل بحاجز كم استوهبن بقطع الدمان أستاذ سلستوارح بعلميات مدي بلن كتتل كم زقبرلن أبريهم أوردا سحرتي أتحابار تكال قبار سنة أكشن فور ذا نيدي أيت حاجز أببه 150 صقمات وجنات نمر ربح سخونات أل بحاجز كم زعدله أفليتهم وانا محداري وردا سحرتي ممهر كيروس طعماي بوغنم اتحاجز ناب عرس مركوسا ابزقبر شققر وسانه خمزخونه بمحبار اذن ዝተوهبات ال بزقبا تخناخينم كافت زلوم صقم كوصو خمزقبا غليصوم ركب حزبي وردا سحرتي كم صبصبو تكال قبار السناي بلاد مس محبر ترادو أكيلاس بمتحبار بعل عيد الأضحى عرفة مهنية بمقبار قدات أكال تقادلتن سدرا سواتن زركبوم نسلسة مسلم تمزابلتي حاجز مقبقيرو كام ربتهم تمزابيلهم نقصات حموش عمتات أبسخف أتساقم كام زركبو زغلتو حاجز تقبر اللهم تمزابلت وغنات نز تقبر اللهم دقف بمسقان إز دقف بخالوتون تتناخيروخ أتصل تلابيهم زلنا كبير محبر قطابا وتساقم بزلاق الناس فتحنا مربتنا أنتم من الملسي يزبلو تم تمزابلت وغنات نزد ماز ملكتو أكالات هتصوص مفتح كجبرولو يقبأ إلهم اتحاجز نسلسة ميتة تمزابلت 5 خفافة دما بريزيدنت بلال ايد غازيطኛ دامو رايحيان مكتل أكابي بورد محبر ترادو إكيلاس إنجنر صالح محمد طاهرن قليصهم كبل تعدل دانيو تصبصبلنا روسيا قبر شبراوي تقبارات إلى تصوعته بمنقست يوكرين زتفتصم مدقعتي وفري مربب صارت
ግብረ መልሲ ኣብ ዩክሬን ካልእቲ ዓባይ ከተማ ካርኪቭ መጥቃዕቲ ሰብ ኣልቦ ነፈርቲ ፈጺማ ኣብቲ መጥቃዕቲ ኣብ ሓደ ለይቲ 48 ሰብ ኣልቦ ነፈርቲ ከምኡውን 2 ሚሳይላትን 4 ተንቀሳቐስቲ ቦምባታትን ከም ዘወንጨፈት ከንቲባታ ከተማ ተዛሪቡ በቲ መጥቃዕቲ ብውሕዱ 3 ሰባት ክሞቱን ከለዉ ካልኦት 17 ድማ ከም ዝቆሰሉ ተገሊጹሎ ኣብ ዝሓለፈ ሰንበት ኣገልግሎት ጸጥታ ዩክሬን SBU ኣብ ዘካየደ ወታደራዊ ስርሒት ስፓይደር ዌብ ብውሕዱ 40 ነፈርቲ ሩስያ ከም ዝተወቅዓ ገሊጹ መንባሩ ቢቢሲ ሓቢሩ ዩክሬን ነቲ ስርሒት ንምፍጻም 117 ሰብ ኣልቦ ነፈርቲ ከም ዝተጠቐመት ቢቢሲ የዘኻኽር ዕለታዊ ዜናታትና ዛዚምና ልዋም ገብረ ኪዳን ምሳኹም ጸኒሐ ሰላም